عندنا ضيف مهم باش يكون معنا في مداخلة إذاعية مباشرة من تونس العاصمة، لكن ما بدش نعلن عليه من البكري حتى يكون حاضر معنا فعلا. يعني فرحانة باستضافة يعني ضيف كان حاضر معنا زادة في استديوهات إذاعة رباط فام في منوعة VIP مع زميلنا بولبابة الأنصاري، والسي بولبابة قاعد يتبع الأكيد في المنوعة هذه. احنا زادة نحيوك ومباشرة من باريس، ونمشي مباشرة لضيفنا الرئيسي اليوم في هذه المنوعة سي عبد الرؤوف الخماسي، القيادي بحركة نداء تونس وعضو الهيئة السياسية لحركة نداء تونس. صباح الخير، أهلا وسهلا، مرحبا بك سي عبد الرؤوف. صباح الخير وشكرا على المكالمة. شكرا لك سي عبد الرؤوف الخماسي. إذن الأكيد أنه موضوع اليوم لحركة نداء تونس موضوع مهم، لأنه الحزب معناها الأول في تونس في الانتخابات يعني اللي كانت أخيرة ومؤخرا، لكن الحزب هذا كما بقية الأحزاب الأخرى وإلا الحركة هذه كما بقية الحركات فما صراعات الآن، فما بعض يعني نقولوا صراعات، يعني فما انشقاقات في الحزب في حركة نداء تونس. لو كان نحكيو على الوضع الواقعي لهذه الحركة سي عبد الرؤوف. شكرا على المكالمة. هو في الحقيقة الأحزاب الكل قاعدة تمر بظرف صعيب شوية، هو معناها لأن تونس هي معناها ديمقراطية ناشئة والأحزاب الكل جديدة، والأحزاب الكل معناها قاعدة تسطر للمستقبل. نداء تونس مش استثناء من الظرف هذايا. نداء تونس كما تعرف هو حزب ناشئ ومعناها فيه عدة حساسيات سياسية، ومعناها هذا الواقع واللي قاعد يصير. هو اليوم قاعدين الناس كل قاعدة تعمل في جهد كبير ياسر لإعادة رمرمة الحزب ولإعادة معناها تشكيلة الحزب وخلق معناها طرق جديدة للتعامل داخل الحزب. نعم، هو سي عبد الرؤوف الأكيد كل حزب سياسي الآن قاعد يراقب، قاعد يشوف الوضع العام للبلاد لتونس الأكيد من إشكاليات، من مصاعب للجمهورية التونسية والمواطن التونسي اللي ولا فاقد الثقة في هذه الأحزاب السياسية. بالنسبة لحزب نداء تونس كيفاش فكر معناها في إنقاذ البلاد هذه في الوقت هذا بالذات، يعني حتى يحاول قدر المستطاع يكون عنده تواصل فعلي مع المواطن العادي اللي ينتخبوا في الانتخابات الأخيرة؟ شوف، الظرف الاقتصادي هو ظرف معناها وطني تونسي، ظرف إقليمي وظرف عالمي. الظرف الاقتصادي هو صعب في العالم أجمع الوقت الحاضر، وتونس زاد معناها عندها هنا صعوبات كبيرة في هذا الاتجاه. ما اليوم احنا ما عندنا نداء تونس معناها كان هو اللي الاول اللي اليوم في مقدمه حكومه الوحده الوطنيه، والحكومه الوحده الوطنيه اليوم معناها بعد 6-7 جماعات اخذت معناها الاتجاه نتاعها، والمؤشرات اللي قاعد نراوها مؤشرات ايجابيه في في في, في ايجابيه قاعده تصير اللي نلاحظوها في مجال معناها الامن، في مجال معناها مكافحة الفساد، في مجال مكافحة الإرهاب، في المجال الاقتصادي. اليوم تعرف الشهر الجاي عندنا معناها المنتدى العالمي الاستثمار. الاقتصاد. نعم. قاعدة تصور الحكومة والوزارة والمكلفة معناها المعنية بالأمر. قاعد السيد الوزير قاعد يدور في البلدان الأوروبية وفي العالم لمعنى الاستقطاب ولا معنى لاستدعاء كل الرجال الأعمال اللي إن شاء الله تكون معناها منتدى ناجح للاستثمار في تونس. الجهود قاعدة تقوم في كل الاتجاهات للخروج من الأزمة الاقتصادية لأزمة مش تونسية بركة، هي أزمة إقليمية عالمية. نعم، هو سي عبد الرؤوف الأكيد سيادتك أنت قيادي بحركة الحركة المهمة هذه في تونس، نرجعوا لها بأكثر تفاصيل في هذا اللقاء وفي هذه المداخلة لإذاعة رباط فام. نعرفوا أنك أنت رجل أعمال زادة، ونعرفوا برشا رجال أعمال في تونس دورهم كبير ودورهم رئيسي توا في أنهم يعني يساهموا في الإشكال هذايا أو في حل الإشكال الاقتصاد التونسي. دوركم أنتم بالضبط معناه كرجال أعمال توانسة سي عبد الرؤوف تجاه الوطن؟ هو مش
دور رجال الاعمال بركه، هو دور الجاليه ككل، دور الكفاءات، دور القدرات اللي موجوده في الخارج. ما تعرف حكومه الشاهد يوسف الشاهد عندها معناها اليوم كتاب الدوله كامله للهجره اللي معناها في مكانتها في وزاره الخارجيه، وهذه اليوم قاعده تربط وقاعده معناها تتغير في العقليه. كونه الجاليه كانت قبل في الشؤون الاجتماعيه، الجاليه مش مشكل اجتماعي، الجاليه اليوم اصبحت معناها جزء من القرار، هي ما عادش مستهلكه بركه، هي معناها الجاليه اليوم تحب تكون معنيه بكل الامور اللي تتم بلادها، منها وزاد الاستثمار والمعنى وجلب الشراكه من الخارج الى تونس، وهذا القرار اليوم اللي قاعد يصير. يمكن اليوم ما تقتصرش على رجال الاعمال والظرف اللي في تونس اليوم، هي معناها مشكله رجال الاعمال ومشكله كفاءات ومشكله الادمغه في الداخل وفي الخارج ومشكله الشعب بصفه عامه. خاطر بدون معنى كون الشعب يشارك في الخروج من الازمه هذه راهو باش يكون صعب جدا لتونس. وانا عايش في بلاد معناها اللي عملت زوز حروبات وعملت معناها لا ريونيفيكاسيون المانيا، وديما يقعد هو الشعب هو الفصل، هو الشعب اللي خرج البلاد من الازمه. وهذا معناها نحبوا نحثوا احنا الناس الكل رجال الأعمال، رجال الأعمال ومعناها كل ما هو معناها كل المدخلين أكيد هو معناها معني بهذا الوضع. واحنا عندنا ثقة الكل في شعبنا، في قدراتنا وفي رجال أعمالنا اللي إن شاء الله باش نخرجوا من الأزمة هذه. نعم سي عبد الرؤوف، شكمل معك في زوز نقاط بالضبط. النقطة الموالية اللي هي الخبر اللي قاعد توا نسمعوا فيه في أحداث حزب جديد، يعني سيد رئيس الجمهورية سي الباجي قايد السبسي يفكر في أحداث يعني حزب جديد على إنقاذ الحركة هذه وحزب جديد تونس. الخبر هذا صحيح وإلا لا؟ هذا خبر ما فيه حتى ضرر من الصحة، ما ينجمش انسان ينقذ حزب كي يخلق حزب جديد هكا وكلام. هذا انسان باش يخرج حزب من الازمه يخلق له حزب اخر. لا السيد رئيس الجمهوريه هو معناها رئيس نداء تونس الشرفي، هو معناها اللي اسس نداء تونس، هو عمره ما يتخلى على نداء تونس. الكلام هذا هو كلام فضفاض وكلام خارج على الواقع وما عنده حتى صلة بالواقع. يعني الحزب هذايا حزب نداء تونس باش نلقاوه بنفس الاسم، بنفس الأهداف، بنفس الصيغة، بنفس الاستعداد يعني للانتخابات القادمة. نداء تونس هو الحزب الأول، نداء تونس مازال الحزب الأول في كل لي سونداج اللي قاعدين يصيروا. نداء تونس قاعد يتعافى، نداء تونس قادر باش يصلح روحه، ولذا معناها لا خوفا عليه. بالنسبة لاستعداداتكم سي عبد الرؤوف للانتخابات البلدية إن شاء الله القادمة، كما كل الأحزاب توا قاعدين يقوموا يعني باجتماعات كبيرة بتنقلات للجهات، شنو الاستراتيجية بالضبط للحزب هذا؟ قاعد يعمل يحضر في الروزنامة نتاعو وقاعد يتنقل زاد باراليلمون، قاعدين يتنقلوا، قاعدوا باش تصير الروزنامة نتاعو، باش تصير انتخابات جهوية، باش تصير انتخابات زاد محلية، قلت انتخابات زيارات جهويه ومحليه. قاعدين اليوم معنا في صدد معنا تنظيم الروزنامه هذه، واحنا جاهزين للتحضيرات هذه وجاهزين للانتخابات البلديه. ان شاء الله تكونوا باذن الله موفقين في هذه الانتخابات كما بقيه الاحزاب الاخرى السياسيه. سي عبد الرؤوف الخماسي، حبيت نشكرك شكر جزيل ساعه على قبولك الدعوه وقبولك هذه المداخله الاذاعيه على موجات اذاعه رباط فام في صباح رباح. كان هذا حوار الصباح معك سي عبد الرؤوف. ان شاء الله شكرا. حبيت باش نختم معك اني باخر تحيه تقريبا انت باش توجهها بطريقتك الخاصه للشعب التونسي اللي فريمون توا فقد الثقه في رجال السياسه او في بعض معناتها الاحزاب السياسيه باش ما نعموش. شنو تنجم تقول له سي عبد الرؤوف؟ انا ما نتصورش ان الشعب التونسي يفقد الثقه. هو الشعب التونسي برهن لكونه هو شعب معناها اللي عمل الربيع العربي واللي نجح في الانتقال الديمقراطي من جمله كل البلدان في العالم. ما يفقدش الثقه، يعرف ان الامور يلزمها وقت، يعرف الامور يلزمها معناها الصبر، يلزم الكل معناها تكاثف الجهود،
لازمنا نكونوا كتله واحده، والشعب التونسي يعرف هذا. وانا مانيش خايف على الشعب التونسي، خاطر نعرف هو شعب ذكي وشعب معناها فايق وشعب فاهم الوضع. ان شاء الله ان شاء الله باذن الله. كما قلت موفق سعد الرؤوف الخماسي القيادي بحركه نداء تونس وعضو الهيئه السياسيه لهذه الحركه. ان شاء الله في لقاءات اذاعيه اخرى باذن الله، ان شاء الله تكون حاضره معنا في اذاعه رباط FM.